اقول لك علاوي، انا لازم اصير المدرب وانت المساعد مالتي، لان ما يعرفون يلعبون. بوي. لازم نعلمهم. ها ايان، شو تريد؟ ابوي، تعال. روح روح، عندنا شغله كلش مهمة بالطوبه، روح. ايش فيك يا اخوك؟ كل ساعة صاح لك. نعم، ايه، لازم ندربهم على السرعه، لان احنا لواعيبنا ثقيلين، ما يعرفون هذا هو- يراوغون. هذا شباب. الحارس مالتنا شو مثل قال لك؟ قصتك ال double volume. شو يعني هذا شباب؟ يعني هسه لو اجيب اخوي عيوني يقول لي شنو؟ صدق شباب تحكي لها؟ لا، يعني ترى قصدي قوم مثل روحك. لا لا لا، يعني قصدي مثل قصتك يعني. آه. انا مسمينه double وما بيك حظ. قول. ما بيك حظ. قول اطلع برا بس. لا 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 ابوي. قول. لا. قول. لا لا، والله لا. ها عيون حبيبي، ايش بيك ضايج؟ بوي. تريد تطلع برا بالباسكي؟ دا روح، هو انا فارغ لك؟ هو انا خلي اجرع روحي على مود افرغ لك؟ دا روح. هذا هو شباب. المباريات القادمة ضد المناطق. نعم، ان شاء الله ان شاء ها الله. شباب، شلونكم؟ الحمد لله. أنا الضرب. ها شغله شغله خاصة كلش. عندك. اقول لكم شنو هذا المشروع تسولفون عليه؟ انا هم اريد ادخل وياكم بالمشروع. هلا شو تقول، خليه ويانا؟ انت بعد يمك، انت استاذنا ويمك على الحكي. اقول. هلا، شلونك نظر؟ نفوز ونسوي هذا ان شاء الله شباب وشيل. يما. يقول لك ولا الحمد لله والشكر يا رب. اوه، لا تطيقني حبه وقت، لا لا تطيقني، لا تطيقني يا ايوه. اللهم جد حسن. لا تطقنا، لا تطقنا، لا تطقنا، لا تطقنا اخي، لا تحت مشوية ولك روح صبح. الحمد لله شبابي. لوك. امشي على وسمي. ما تقدر حبيبي، ما تقدر. نظوري راح اخونك. لا عيوني، لا عيوني، لا عيوني. غير بالثانية يا الله، كلهم شردة. الحمد لله، لا روحوا. هذا اذا يظل هيجي يبسطنا. ولك جانا وخر، ولك جانا وخر، ولك فزع عني، ولك اخيدي اخيدي اخيدي، ولك اخي ما جانا راح يبسط لك. بسرعة انزع معاك بسرعة بسرعة، اعطيني اعطيني ايدك بسرعة، اعطيني ايدك، اعطيني رجلك، يا ايدك، اعطيني رجلك. ولك اصعد، ولك اصعد، ولك اصعد، خرب وجهك. ولك اصعد، اعطيني ايدك رجلك الثانية بسرعة، اصعد يا فوق، اشرف اشرف. احسن شيء نعتذر منك. نعتذر منك حبيبي. لا، نعتذر منك. تعال حبيبي، نعتذر منك حبيبي. تعال حبيبي، تعال. شباب، بعد ما طبيت ما ما قال. نوديك نطلعك لك، هذا قوي. يلا يلا، جيب لنا، يلا. ها شكو. يا شكو تسوي بينا؟ جيب جيب باسكلو خلينا نطلع. تعال. جيب باسكلو خلينا نطلع. تعال تعال. عيوني، هنا جبتك احلى مكان موجود بالمنطقة وهو الصحراء. هسه تقدر تروح وين ما تريد تروح. براحتك. براحتك، يلا هسه. على صابي طيرة. دخل، دخل. شهوية يا نظور. تعال تعال. عيوني، عندي اختراع لك، السابق انا وياك. وانا. يلا حاضر. واحد. واحد. تسعة. اثنين، ثلاثة. كل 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 كل. خلص هيك. عيوني، شو انزل هسه، انزل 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 انزل. ليش تريد تنزله؟ انزل. يلا يا يما. ليش مغسل الباسكل على عيوني؟ بعد ما علي بيك. اخ اخ اخ. بعد نضربه، بعد. اخ، قف قف، عيوني عيوني، قف قف، دقيقة دقيقة، اذب الحجارة. جبت لك شغلة، جبت لك شغلة، جبت لك هدية. لا تاخذ باسكل عيوني. لا لا لا. شباشة. لا يا معود، اكيد هسه يطلع ضعيف ضعيف ليش؟ عيوني ما انت قوي. ولك. يو يو، هسه والله تعبنا، هذا الموتور يريد يشتغل ما يشتغل. حسيتوا ايش بيكم؟ مطاية ابو مطاية، هسه شو عندي عيوني؟ نسوي له هسه هذا؟ ولكم ايش عندكم يم السيارة مالتي؟ تعالوا. ولك صوحنا نثوري، شيل باسكل علاوي، شيل الايان، شو نقول؟ اهرب. هذول وين راحوا؟ اختفوا بسرعة. ولك سيارتي جامخينها اليوم، شو خلصكم؟ وين رحتوا؟ راح اخذ باسكلك اليوم، وين هذا الصغير؟ قول ها. ولك فضحتنا، اسكت اسكت. هلا زاد. هلا خو. تعال، اليوم شو خلصكم؟